سلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال. القضيه ديال اليوم كتعبر على المثال ديال حتى شاب وعلقوا ليه حجاب، والله يرزقنا ويرزقكم حسن الخاتمه. ما بغيتش نعطيكم عليها شي تفاصيل كتار باش ما نحرقاش لكم، فبلا ما نطول عليكم كتر يلا نبداو القضيه ديال اليوم. في نواحي مدينة سيدي بنور كانت كتعيش واحد العائلة اللي كتكون من الأم والأب وعندهم 5 ديال البنات. عائلة على قد حالها، ما عندهمش وما خاصهمش. الأم كانوا عندها شي دجيجات اللي كتبيع البيض ديالهم وكتعاون راجلها على الزمان. أما الأب فما كانت عنده لا أرض ولا كسيبة، كيخدم عند الناس في الفيرمات ديالهم حسب الفلاحة الموسمية، يعني إلا كانت مطيشة كيخدم فيها، كانت بطاطا كيخدم فيها، وكل مرة وكيفاش. ما كانوا كيفكروا لا في حوايج ولا في رفاهيه، قانعين بداكشي اللي قسم ليهم الله. وخا هكا كانوا عايشين في واحد الجو زوين، فاهمين مع بعضياتهم ومستقرين في حياتهم. حتى لواحد النهار الاب مرض واحد المرضى خايبه وبسببها توفى. فهنا الام مسكينه كتلقى راسها حاصله في 5 البنات، هي اللي ممالفه لا تخرج ولا تخدم وما عارفه حتى شي حاجه. كتلقى راسها انها مضطره تخرج تخدم على بناتها باش توكلهم طرف ديال الخبز، خصوصا ان راجلها ما خلى ليها حتى شي حاجه من غير الدار اللي كانت ساكنه فيها. مشات عند السيد اللي كان كيخدم راجلها وطلباتو باش يخدمها في بلاصتو، وفعلا داكشي اللي كان. كتبقى خدامه من الفجر حتى كتروح الشمس. ملي كتجي كتلقى بنياتها جامعين الدار وموجدين ليها العشاء. كانوا دريوشات وما فيهمش صداع. 2 البنات الصغار كيقراو في المدرسه و3 الكبارات جالسين في الدار. ملي شدوا في راسهم وكبروا شويه هذوك الجوجات، صيفطاتهم لمدينه جديده باش يخدموا في الديور، هكذا يخفوا عليها الحمل شويه ويعاونوها في المصاريف. اما البنت الوسطانيه فبقات معاها في الدار، هي اللي مقابله خواتاتها الصغار. الام كانت هذيك البركه اللي كيصيفطوها بنياتها كتخبيها باش تشري منها شويه الكسيبه اللي تغنيها على الزمان. المهم بالنسبه لبطله قصه اليوم واللي الاسم ديالها سناء، هي الوسطانيه في البنات، وهي اللي قلت لكم كانت كتقابل خواتاتها الصغار اللي كيقراو في المدرسه. ملي وصلت 16 عام امها قالت لها غتخرجي تخدمي معايا في الفيرما، هكذا نقدروا اننا نوفروا شويه ديال الفلوس. فعلا داكشي اللي كان. سناء قبلات بالعرض ديال امها وخرجات كتخدم معاها في نفس الفيرما اللي كانت خدامه فيها، ولكن كل وحده فيهم كتخدم في جهه، يعني وحده مثلا كتخدم في بطاطا، وحده كتخدم في مطيشه، كيمشيو بجوجهم في نفس الترونسبور وكيرجعوا مجموعين. سناء كانت واحد البنت اللي زوينه وعاطيه للعين، فبزاف من هذوك اللي كانوا خدامين معاها في الفيرما كانوا كيتحرشوا بها. في الاول ما كانش كيعجبها الحال ودائما كتشكي على امها، كتقول لها ما تسوقيش ليهم وما تهضريش معاهم، سيري خدمي خدمتك ورجعي في حالك لداركم. فعلا سناء دارت بالنصيحه ديال ماماها وما بقات كتسوق لتا شي واحد، ولكن الشاف ديالها بدا كيتعامل معها واحد المعامله زوينه، ما كيخليهاش تضرب تماره، كيدور معاها، كيقول لها هضره زوينه، خصوصا انها كانت باقا صغيره وما عندهاش العقل، فدغيا كلا ليها عقلها وضحك عليها وطاحت معاه في الغلط. كان كيوعدها بانه غيتزوج بها ومستحيل يتخلى عليها. ملي تكررات العلاقه ديالهم هنا خلاها وقال لها باللي ما يمكنش يتزوج شي بنت في حالها اللي كل شيء كيهضر عليها بالخايب. وهذه كانت اول صدمه عاطفيه كتعيشها سناء وهي يلاه في عمرها 16 عام. تصدمات وما تقبلاتش هادشي اللي وقع ليها، وحتى امها ما كانتش عارفه من الاصل اشنو وقع لبنتها. فهنا بدات كدير علاقات مع بزاف ديال الشباب اللي كانوا خدامين معها في الفيرما، وبطبيعه الحال هادشي كان بالمقابل. ماماها كانت ديما كتسولها، كتقول لها منين كتجيبي الفلوس، لحقاش كتلاحظ بانه عندها المصروف زايد، بعض المرات كيوصلوها الكادوات، فكتقول لها بان الشاف ديالها ماشي غير ليها هي، بزاف البنات اللي معاها كيجيب لهم مره شي حاجه باش يحمسهم على الخدمه، خصوصا انهم مازالين صغار في السن. فماماها هنا كتقول لها ما تيقيش فيه وردي بالك منه. المهم مشات ايام وجات ايام، سناء السمعه ديالها توسخات في الدوار، كلشي ولا كيهضر عليها بالخيب. ملي وصلت 18 عام جمعات الصاك ديالها وقالت لامها بانها بغات تنزل جديده باش تخدم بحالها بحال خواتاتها. فالام هنا ما كان عندها حتى شي مشكل وقالت لها سيري بنيتي قلبي على طرفه الخبز، خواتاتك راه غيبقاو معايا، انا اللي غادا نقابلهم، ايوا ملي غتخدمي نتي وخواتاتك حتى هما خدامين صافي انا نجلس نرتاح شويه ونتصنت لعظامي. سناء هنايا مشات لعند واحد السمسار اللي معروف في مدينه جديده كيدبر الناس في الخدامات، وقالت ليه بانها كتقلب على شي دار باش تخدم فيها. فعلا قال لها بان واحد السيده كتسكن في واحد الحي راقي في مدينه جديده وعندها واحد الفيلا، كتقلب على شي بنت اللي تكون مازال صغيره في السن باش تخدم عندها، خصوصا ان راجلها كان على برا، يعني ما كانش عندها اشكال في السن ديال هاد السيده او هاد البنت اللي غادا تخدم عندها. داها لعندها عرفها عليها،
قالت لها انا ما بغيت منك حتى شي حاجه، تهلاي ليا في ولدي وتقابلي ليا داري. حتى سناء كانت يعني قد المسؤوليه، كتشقى مزيان، خدمتها متوله، كطيب زوين ومقابله ليها ولدها ومهليه فيه. وهاد المراه اللي كانت خدامه عند سناء كانت مرا ظريفه الله يعمرها دار، كتعامل معاها مزيان، كتكسيها ومهليه فيها. غير هو ملي كيجي راجلها كتقول لها سيري لداركم، خصوصا ان البنت كانت زوينه وعاطيه العين. مشات ايام وجات ايام، فهنا سناء بدات كتحس بان هذيك الفلوس ما كتقدهاش، خصوصا ان الاغلبيه ديال هذيك الفلوس اللي كتشد كتصيفطها للام ديالها وكتشط لها شي بركه قليله كتشري بها داكشي اللي خاصها. ففكرات وقالت من الاحسن انني نشوف شي خدمه اخرى اللي يكون فيها الدخل ديالي كتر. فمشات بدات كتقلب، وهنا لقات بان واحد القهوه كيقلبوا فيها على شي سربايه. دخلت عند الشاف وقالت ليه بانها باغا تخدم معاهم. ملي شافها وبانت ليه بانها عاطيه العين قال لها مرحبا، ما نلقاوش احسن منك. هنايا سناء توادعت مع مولات الدار وقالت لها بانه غتمشي تخدم في واحد القهوه. في نفس القهوه اللي كانت خدامه فيها سناء كانت خدامه واحد البنت اخرى. فهنايا سناء سولتها وقالت لها واش ما كتعرفيش شي واحد باغي يكري شي بيت او لا شي بنت باغا تدخل معاها شي وحده اللي تكري معاها. قالت لها انا راني كاريه واحد البيت وحدي، الا بغيتي تجي تسكني معايا مرحبا بك، نتقاسموا الكرا وحتى المصاريف. فعلا داكشي اللي كان. سناء مشات سكنات مع هذيك البنت وكانوا مفاهمين وما بيناتهم حتى شي مشاكل، خدامين مع بعضياتهم، كيخرجوا بجوج وكيدخلوا بجوج. سناء قدرات انها دير بلاصتها في هذيك القهوه، خصوصا انها كانت واحد البنت اللي اجتماعيه وكتضحك وكتعرف تهدر، وبطبيعه الحال هي كانت كدير هذا الشيء الهدف، خصوصا ان الكليان دائما كانوا كيدوروا معاها وكيخليو ليها الصرف. فاليوم وغدا بدات كتعرف على الكليان وكتلاقى معاهم على برا. ايوا هذا الشيء بقى غادي وكيتطور حتى ولات سناء كتمشي مع الناس، يعني مع الكليان ديالها بكامل رضاها، وهذا الشيء كان بمقابل مادي. اليوم وغدا حتى ولفات هذه الخدمه، كتخرج من القهوه في العشيه وفي الليل كتمشي تخدم هذه الخدمه. المهم بقات غاديه على نفس الوضع حتى لواحد النهار. في هذيك القهوه كان كيجلس واحد الراجل سميتو الحسن، في عمره 57 عام، مزوج وبولادو وعنده محلات ديال الثوب في مدينه جديده، لاباس عليه وما خصو حتى شي خير. كان دائما كيبقى حادي سناء وكتعجبه وعارف الخدمه ديالها اشنو هي، يعني من غير الخدمه اللي كانت كتخدم في القهوه، وكان كيبين ليها على الاعجاب ديالو، وحتى هي كانت كتعامل معاه مزيان وكتضحك ليه، خصوصا انه كان دائما كيخلي ليها الفلوس. حتى لواحد النهار وطلب منها انها تمشي معاه لواحد لابارتمون اللي كانت عنده خاويه في مدينه جديده. فعلا مشات معاه، ومن هنا بدات العلاقه ديالهم، ولاو مره كيتلاقاو في هذيك البارتما حتى نهار 20 في شهر 6 2011. الحسن عيط لسناء وطلب منها انها تجي عنده البارتما ديالو، وقالت ليه باللي ما تقدرش لانها واقفه على شي فلوس وخاصها باش تخلص الكرا والما والضو. فهنا قال لها شوفي ما تهزي لها من حتى شي حاجه، جي لعندي وهذاك الشيء كامل اللي خاصك انا غادي نعطيه لك. سناء جات لعندو للدار، طلب منها انها توجد العشاء. بين ما خرج هو شرى المشروبات الكحوليه. من بعد ما جا للدار حطوا العشاء بقاو كيشربوا، يعني شربوا واحد الكميه كبيره ديال الشراب. من بعد خلاتو حتى نعس وبدات كتفكر انها تسرق ليه الفلوس. كان كيسحب ليها باللي هز معاه شي فلوس كثيره، قالت الا سرقته غيتبعني لانه عارفني فين كنسكن وعارفني فين كنخدم، زائد انها كانت شاربه بزاف، يعني شراب كان لاعب ليها على دماغها. فهنا دخلت للطواليت وهزات الغطا ديال لاشاس حاشاكم ومشات ليه نيشه لبيت نعاس وخبطاتو على راسو جوج ديال الضربات، كانت بدقته بموتو. والصدمه هي ملي قلبات ليه الجيب ديال السروال ولقات فيه 560 درهم. بدات كتقلب في البلاكار على اساس انه غيكون مخبي فيه شي حاجه، ولكن ما لقات والو. دارت في الدار قلبت حتى عيات، لقات بان الحوايج اللي غاليين هما التلفازه والتليفون ديال الحسن. كانت باغا تخرج في هذاك الوقت ولكن كان جوج ديال الليل، عاد الشراب كان لاعب ليها على دماغها، فخافت على راسها وبقات في لابارتمون في هذيك الليله وداها النعاس عادي بحال اللي ما دارت حتى شي حاجه. نهار الاخر فقت في الصباح، خدات واحد الشيفون ومسحات به البصمات ديالها اللي كاينين في الدار كامله، سواء في البلاكار ولا في الطواليت ولا حتى في البوانيه ديال الباب. شدات هذيك التلفازه دوراتها في واحد ليزار احمر، التليفون دارته في الصاك ديالها هو التليكوموند ديال التلفازه. هزات الساروت ديال الدار، خرجات صورتات الباب، عاودت مسحات البصمات اللي كاينين في البوانيه على برا ومشات في حالها. وهي غاديه البيت اللي كانت كارياه شدات الساروت ولاحته ومشات البيت فين كانت ساكنه. صاحبتها فاش شافت التلفازه سولاتها منين جابتها، وقالت لها بان شي واحد كان كيرحل من الدار ديالو وباعها ليا بواحد الثمن اللي رخيص. من بعد سيمانه واحد السيد مشى لعند البوليس وقال لهم بان باه غبر،
فهنا شك بانه غيكون جالس في واحد لابارتمون اللي كانت عنده خاويه في مدينه جديده. مشى كيدق في الباب وما حليه حتى شي واحد. ملي فرع الباب ديال الدار دخل، لقى بان الاب ديالو مقتول والجثه ديالو في مرحله متقدمه من التحلل. البوليس مشاو لمسرح الجريمه، واول حاجه لاحظوها ان الباب ما كانوش عليه الاثر ديال العنف، يعني هذا اللي دخل على خاطره، وملي بغى يخرج صوره الباب عاد مشى في حاله، وهذا الشيء كيبين بانه ربما يقدر يكون من المعارف ديال الضحيه. لاحظوا بان الجثه كانت في مرحله متقدمه من التحلل، والريحه ديالها كانت عاطيه بزاف. حدا الراس ديالو كانت هذيك الغطايه ديال لاشاس اللي ممسوحه وما فيهاش الاثار ديال الدم، وهذا الشيء ربما كيبين بان القاتل مسح البصمات ديالو منها. خداو صور الجثه وبداو كيقلبوا في الدار لعل وعسى يلقاو شي حاجه اللي غتنفعهم في التحقيق، وهنا اكتشفوا بان القاتل غالبا مسح البصمات ديالو، يعني البصمات اللي كانت في مسرح الجريمه كانت قليله بزاف. البوليس لقاو بانه الصالون كانت فيه واحد الميضه اللي فوق منها القراعي ديال الشراب، جوج ديال الكيسان وطاجين، وهذا الشيء كيبين بان الدار كانوا فيها غير جوج ديال الاشخاص. سولوا ولدو قالوا ليه واش الاب ديالك كان مبلي، قال لهم بانه ما عارفش اصلا بان الاب ديالو كيشرب، يعني ولدو كان في صدمه. سولوا الابن ديالو واش شي حاجه تسرقات من الدار، وقال لهم بان باه مؤخرا شرا واحد التلفازه اللي مازال جديده والثمن ديالها غالي، وحتى التليفون ديالو ما كاينش في الدار. سولوه على الماركه ديال التليفون وقال لهم بانه سامسونج. صافي البوليس من بعد ما خداو هاد المعلومات، خداو هادوك الكيسان اللي كانوا فوق من الميضه، خداو البصمات، صور الجثه، صيفطوها للتشريح الطبي وبداو التحقيق باش يوصلوا للقاتل. وبما ان التليفون ديال الضحيه كان غابر مسرح الجريمه، فاول حاجه غيبداو بها هي انهم غيمشيو للشركه ديال الاتصالات باش يعرفوا شكون اخر واحد اتصل بالحسن قبل ما يموت. الشركه ديال الاتصالات عطاتهم المكالمات الصادره والوارده اللي كانت في التليفون ديال الحسن تقريبا لمده شهر. البوليس من بعد ما خداو هذيك اللائحه لاحظوا بانه قبل سيمانه واحد النمره اتصلت به 15 مره، فهنا جاهم فيها الشك وقالوا ربما هي اللي كانت معاه في هذاك النهار. قلبوا على مول هذاك النمره ولقاو بانها مراه، استدعوها لعندهم باش يعرفوا اشنو العلاقه ديالها بالضحيه. فهنا قالت لهم بان هذيك النمره فعلا كانت ديالها، ولكن قبل من عام تخلصات منها وشرات كارطه اخرى، وفعلا كانوا عندها اثباتات اللي كيأكدوا على هذا الشيء. فالبوليس طلقوها في حالها لانه ما عندها حتى شي علاقه لا بالضحيه ولا بهذيك الجريمه. وهنا البوليس عاودوا مشاو للشركه ديال الاتصالات وطلبوا منهم انهم يعطيوهم اللائحه ديال المكالمات لمده شهر كامل اللي كانت في التليفون ديال هذيك النمره اللي كانت كتصل بالحسن، يعني هذيك النمره اللي اتصلت به 15 مره. وفعلا عطاوهم هذيك اللائحه. فهنا البوليس اختاروا 3 ديال النوامر بطريقه عشوائيه من هذيك اللائحه. اتصلوا بواحد باش يجي عندهم المركز ويسولوه شي حاجه. فعلا فاش جا عندهم قالوا ليه اشنو العلاقه ديالك بهذه النمره. ملي قلب التليفون ديالو قال لهم بان هذه النمره ديال سناء السربايه. قالوا ليه فين كتخدم، قال لهم السميه ديال القهوه فين كتخدم. سولوا على العلاقه ديالو معها اشنو هي، وقال لهم بانها كتجي عنده للدار. وحتى مول النمره الثانيه عطاهم نفس المعلومات، يعني قال لهم بانها سربايه وكتجي عنده للدار ديالو. هنا البوليس فهموا بان هاد البنت كتخدم واحد الخدمه اللي ماشي هي هذيك. اما بالنسبه للثالث فقال لهم بان المراه ديالو كانت كتقلب على شي فام دميناج، مشى لعند السمسار وعطاه النمره ديالها. ملي شافتها مراته ما عجباتهاش وقالت ليه مستحيل نخدم عندي شي بنت بحال هذه، لان الحوايج اللي كانت لابساهم معيقين وحتى الوجه ديالها فيه المكياج بزاف. ومن هذاك النهار ما عمرني ما بقيت تواصلت معاها. البوليس من بعد ما جمعوا هذه المعلومات مشاو للقهوه فين كانت كتخدم سناء، استدعوها باش يحقوا معاها. سولوها شنو العلاقه ديالها بالضحيه، وهنا تصدموا بانها قالت لهم ما كتعرفوش. قالوا ليها لقينا بانك هضرتي معاه بزاف ديال المرات والمكالمات بيناتكم كانت طويله وكثيره، فشنو نوع العلاقه اللي كانت بيناتكم؟ قالت لهم بانهم كانوا غير كيجمعوا في التليفون، يعني من بيناتهم حتى شي علاقه رسميه. قالوا ليها واش كنتي كتمشي عنده للدار؟ قالت لهم بانها ما عمرها ما تلاقات معاه في شي بلاصه او لا مشات عنده، يعني كان كليان في القهوه معجب بها وكيجمع معها مره. سولوها وقالوا ليها الا انت بصح كتعرفي هذا السيد علاش ملي سولناك عليه اول مره نكرتي المعرفه ديالك به؟ قالت لهم انا خفت وتخلعت لانني الاول مره كندخل عند البوليس ملي شافوها شاده في الانكار ديالها خداو اذن من عند وكيل الملك باش يديروا تفتيش لهذاك البيت اللي كانت ساكنه فيه. وفعلا ملي مشاو لهذاك البيت اللي كانت كتسكن فيه
لقاو بان التلفازه والتليفون ديال الضحيه كانوا مازالين عندها في الدار، وهذا الشيء كيثبت بانه عندها علاقه بالجريمه. فالبوليس هنا بداو كيتعاملوا معها على اساس انها المشتبه به رقم واحد في هذه القضيه. البوليس استدعاو صاحبتها وقالوا لها واش سناء في هذيك الليله باتت معك في البيت؟ قالت لهم بانها ما باتتش، والنهار الاخر جات بكري في الصباح وجابت في يديها واحد التلفازه. ملي سولتها قالت لي بان واحد السيد كان كيرحل من الدار ديالو وباعها ليا بواحد الثمن اللي رخيص. خرجات نتائج التشريح الطبي اللي بينات بان الحسن جاه نزيف في الدماغ وهو اللي تسبب ليه في الوفاه، وهذا الشيء كان بسبب جوج ضربات اللي تلقاهم على الراس ديالو، زائد انه ما كان حتى شي مقاومه، يعني 90% انه تقتل وهو ناعس. اما بالنسبه للنتائج ديال البصمات فكيف ما قلت لكم من قبل، سناء مسحات كاع البصمات اللي كاينين في الدار الا البصمات ديال الكاس ديال الشراب ديالها، نسات وما مسحاتهمش، زائد لا دي ان ديالها اللي كان باقي في الفم ديال الكاس. البوليس طابقوا البصمات ولا دي ان اللي كانوا في الكاس مع ديول سناء ولقاو بانه نسبه تطابق 100%. فهنايا واجهوها بهاد الادله كاملين، البصمات ديالها اللي كانوا في مسرح الجريمه، لا دي ان المسروقات، زائد الهضره ديال صاحبتها اللي قالت لهم بانها ما باتتش في البيت ديالها في هذيك الليله. البوليس واجهوها بالادله اللي كاينه عندهم كامله، فهنا ما بقى عندها فين تنكر، وقالت لهم بانها هي اللي قتلاته واعترفت بالجريمه ديالها من حتى لزاد كيف ما حكيتها لكم بالضبط. سولوها على الدافع ديال الجريمه، قالت لهم بان الشراب كان لاعب ليها على دماغها، زائد الفقر وقلة الشيء. تقدمت لمحكمة الاستئناف بمدينة الجديدة اللي تابعتها بتهمة القتل العمد مع سبق الإصرار والترصد والسرقة الموصوفة، وتحكم عليها بالمؤبد. القضية ديالنا هنا تسالات. أما بالنسبة للضحية الحسن فالعائلة ديالو بقاو كيعانيو من وراه، خصوصا بناته اللي كانوا مزوجين ولا كلشي كينعت فيهم بالخيب، ولادو ما بقاوش قادرين يخرجوا وسط الناس، باهم مات بواحد الخاتمه اللي خايبه بزاف، وعرفوا الناس بانه كان على علاقه غير شرعيه مع هذيك البنت وهي اللي قتلاته. اما بالنسبه لسناء فتاقت في هذاك السيد اللي كانت خدامه معاه في الفيرما، ومن ثم بداو الاخطاء ديالها. احيانا خطا واحد كنبقاو نخلصوا عليه حياتنا كامله، وخا كان بامكانها انها ترجع على هذيك الطريق وتجمع راسها، ولكن هي اختارت طريق الحرام. وباش تعرفوا بانه دائما الحاجه اللي كيحرمها علينا الله سبحانه وتعالى كتكون لسبب. بلا ما نطول عليكم كثر، ما تنساوش تخليو لي الراي ديالكم في هذه القضيه، ونتلاقاو في الفيديو الجاي وانتم في احسن الاحوال، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.